شوف الفيديو مشان كلب مواطن تركي بيشحط لاجئ سوري بالسيارة. يعني والله العظيم أمر مخجل للحقيقة. يعني بس لأنه سوري ما هان عليك يا مواطن التركي انه تشوف السوري عم ينقذ ابنه من تم كلبك؟ ما معك حق كمان انت يا سوري، رحت شلت لي ابنك من تم الكلب. لك يا حبيبي هذا كلب تركي، يعني احسن منك يا سوري. صحيح انت بني ادم بس عندهم اياه احسن. شعارات بس فقط لا اكثر، شعارات وعملي قبض على كتافك عملي. اما لو هلق واحد سوري عامل شغله مباشر شالوه زتوه، ما لنا شغل فيه. هذا عملوا له تقرير، هذا هيك هيك هيك. نتمنى يتاخذ حق هالرجل اللي بيبلغ اكيد من العمر فوق 50 سنه، وحق هالطفل اللي الكلب عضه. بنتمنى انه يتاخذ حقه ويتاخذ هالموضوع بعين الاعتبار. الله يحميكم يا السوريين، وحسبنا الله ونعم الوكيل. شو بدنا نسوي؟ تكالبت الامم علينا نحن كسوريين، وحسبنا الله ونعم الوكيل.